الشنجليش الحمصي في مرحلة التعفين، بيحتاج أسبوعين من الآن بيكون جاهز للأكل. صحتين وهنا على قلبي وقلبكم. المنظر بيخوف، اللي بيخاف من هيك مناظر لا يتفرج عليها. الشنجليش في مرحلة تعفن، ولا أحلى من هيك. اللي حابب يعرف طريقة الشنجليش يتفرج على طريقة كاملة في الرابط على يمين الشاشة. شنجليش السوري على الطريقة الحمصية الأصلية. هاي طبقة العفن الأخضر بدأت بالتشكل. اللي بيخاف من هيك منظر، هذا عفن صحي بنسلين مضاد حيوي طبيعي، بكتيريا نافعة اللي بتميز الشنجليش السوري. وصحتين وهنا على قلبي وقلبكم. اللي حابب يعرف الطريقة يتابع الفيديوهات الكتيرة اللي قدمناها سابقا عن طريقة عمل الشنجليش. إلى اللقاء.